هاي مال اسلامي. عوف عوف كاب. كابتنية بغداد، اخوتنا ومتابعين حيدر السوداني، خلوكم ويانا. وين؟ علاوي ابو شعر واسكندر الساعدي ابو حسن. وكلام الله عندي. يا عم ابو الطماطم. بطاطا يا. شوفوا يا ولد، مستمر السوداني ببرامجه الصباحية والمسائيه، وبعدني ما طاب البيت والله العظيم. هاي 200 جول 200 ما حاس بيها، درجه اولى بالدشر، محفره كلها، واحد احلى من الاخر، واحد احلى من الاخر. حتى الكمريات خط اول اللي بيهن يمكن 10 كمريات محاسبها واشعل وزود شعل باحمر. خلينا نشوف لكم اياها. افتح البيبان شوي، دبلها شوي، دبلها كده اسكندر. مو هاي فوق واحد. دقيقة، اي دقيقة بس، افتح لي البيبان. جيب هذه جاي. صلي على محمد وآل محمد، صلي على محمد وآل محمد. بابا افتح لي باب شوي، افتح لي هذا الباب، خلي يروح لغاد. صلي على محمد. اي اذا مو 180 زلفين مو قبول. خطوا انا وداعت امي، باعوها يا ولد، حتى غربيهن يا ولد، باعوها لطيور. دير بالك دير بالك، لا تروح ابو اسكندر، خليها تنزل، وخر. والله ما يروح ما يروح، معلش. يا اخي بس وخر، هي تنزل. معلش والله ولا عليه شيء. بلا شوي اكيد. لا حيدر ما عليه شيء. هاك الزمني شوي، الزمني، تعاي صفريها صفريها شوي. بعد ما يزيد دبك دبك دبك، باع شوفها شوف شوفها. اي ها هي جت وعلى شعل احمر ابو تراتشي بيها كمريات خط طول. باعوا يا ولد، هي تجي هي تجي هي تجي، باعوا محفره، كلها محفره يا ولد. تعال تعال تعال. كلها محفره ودرجة اولى يا ولد. تعال صلي على محمد. والله يوم معشيه، طبعا معشيه تمن ولبن اكتيفيا. هسه اشوف لكم اياه وحشوفكم العلاجات مالاتها خط طول ولقاحاتها خط طول. هاي ملقحة كمال وجايبين علاجات درجه اولى. شوفوها يا ولد، خل اجي شوية يمكم. هاي قبل التثبيت حيدر. والله العظيم درجه اولى، حتى غر حتى القطات يا ولد بيها، الله شاهد. با فدعود اللخ منه. صلي على محمد وال محمد. هاي تلقوها يم اسكندر الساعدي بالمحلات، بس ما حاس بيها، الله شاهد. 200 220 100 190 100 200 ما اعرف يعني. ثم الولد قالوا لنا بال 220 يعني. يبيع بال 200 بال 200. اي فوق ال 200. تعال تعال. جيب لنا اياها شوية منها. باعوا باعوا شلون محفرات وعلى السكله. باعوها باعوها باعوا صدورها، باعوها كلها محفره، باعوها الله شاهد كلها محفره. باعوها زين. بعد جيب لي العودة منها، جيب لي العودة منها. هي جتي جتي. باعوا يا ولد، الله شاهد كلهن درجه اولى، كلهن درجه اولى. يا من السودان يقول درجه اولى وناصحات على كيف على كيف. وكمريات بيها من ذني الدرجة الاولى الخط الاول. على كيف. باعوا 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 يابا، باعوا التحفير مالتها. سيف الوصاني. يا سيف. بالكاظمية. هذا بعد هو اللي يريدها خليه يجي يمك. خط ونخله وفسفوره يا ولد هذني. سيف المالكي اللي تربون حلوات درجه اولى هذني يا ولد. شلون من كان 180 زلفين؟ انتبهوا لي، شلون من كان 180 زلفين؟ عليك عليك هذنيك اللي ورا اسكندر، اللي ورا بس دبك بس دب الهكل. وعلي بس يظل من الليل ما ينزل بعد. هذا صعد من وراك واعد. وصدورها كلها محفره يابسة تمام. هد هد. صلي على محمد وال محمد. طبعا متعشايه هاي هم زينة، تدري لو خفاف الطيور ما تتحبس. صلي على محمد وال محمد. ماكله تمن مسلوق ولبن اكتيفيا. هذا اللي ينصح به الدكتور، يسولف به السوداني. تمن المسلوق واللبن الاكتيفيا مع كنكر درجه اولى. والله العظيم ما تشمرون منهن. وثوم، الثوم يا ولد الثوم. بعزوها شلون محفره وكلها زلفينات. صلي على محمد وال محمد. دير بالك وراك اثنين وراك. لاني اللعابات اللي وراك اللعابات. هذا وقع لي ورا ايه. والله حيدر، عاش ايدك. وعلي بن ابي طالب ما لخلخوا، هاي تسوي لك فوضى اليوم والله بالسوق. هو بعد بورصة بغداد. ارجو ذني يا ولد. علاوي. بس ذني ولا اخوان. اي نزل هاي علاوي من يمك، من يمك، لا تروح. ايه راحة هذيك صعدت اللوخ. ابو شمعانه. اي تقمز. زين. اي بس اثنين جيبهن على الكيف. تعال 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 تعال، على كيفك اسكندر. اي هسه شو يسوي؟ يتحرك على كيف، باوع يقمزه. تعالي جاي، تعالي دبل علاوي شوية كده. لك اليوم. ها؟ صعد. ها؟ وحده راح صدق. لا لا لا، ما تصعد ما تصعد. تعال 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 تعال، كمرديات بيها يا ولد. تعال تعال تعال. كلام الله بيها كمرديات مال الاول. باع مساعده. اها ها، وخر هيك اسكندر، وخر، خلي يطيها شوية كده. لا صعد واحد سلكني بعد ما ننزل، هاي هي. انتهى الموضوع. بعدين ورا الباب، دير بالك ورا الباب. تعال هيك تعال، خلي طبا خطير. تعال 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 تعال، صل على محمد وال محمد. اقول لك المي مالها وين؟ المي مالها راه ترسلها مي، ترسلها مي يمشي. تعال جيب لهم. لا لا، هذا منهل هنا شاريه غاسليه كله معقميه. خلي اشوفكم شغله يا ولد. الله شاهد، هذا الولد صرف عليها انصرف ماكو منه، الله شاهد. زين باعوا المناهل شلون غاسليها ومعقميها كلها باعوا. زين ترس مي منه، وراح اشوفكم ايش منطيهن علاجات. هذا اللبن الاكتيفيا طبعا هسه انا تعشيت فيه. خلوكم ويانا. هاي يمك بواري. باعوا الله شاهد، راح اشوفكم شغله. طبعا طريق الصدفة اني. شوفوا، صلوا على محمد وال محمد. باعوا راح اخذ لنا بيع عندنا. صلي على محمد وال محمد. شوفوا ايش عندهم، شوفوا ايش يشترون والله العظيم. هذا كله علاجه. هذني اطلع لكم اياهن، علاجات كله درجه اولى. هذا السوداني يسولف بيه يابا. شوفوا علاجاتهن يا ولد، الله شاهد. هذني وايد حبوب ما اعرف ما ليش انا. زين حتى لقاحاتهم درجه اولى، لقحوا من كمال كلها، الله شاهد. هذني زين هذا اللبن الاكتيفيا، مسيطرين على الوضعية مال الحمام باللبن الاكتيفيا والتمن المسلوق. واللي يريد يشتري هاي الادوية هم ابيع لي، ما اعرف من شنو هاي. تحياتي لكم، خادمكم السوداني. هذني تلقون يم ابو حسن، يم اسكندر الساعدي، خذوهن يا ولد، الله شاهد. ذني ما عندهم بس هذني. زين هسه انا شو اريد منك ابو حسن؟ وين ابو حسن؟ من تعبي على كيف؟ ها؟ عشان عم الشمس بتميز. لا يابا طيور تطول هاي. لا حلوة. فرجوا يا ولد، صلوا على محمد وال محمد. صلوا على محمد وال محمد. فرجوا يا ولد، صل على محمد وال محمد. علاوي سد الباب. شوفوا تعشيت ومحفره وراح تنام على المرادي. طبعا هو البرج ما يكفيها شوية همين، بيها بالقاع. حتى الاشعل بتراجي بنك. زين تحياتي كل اخوتنا واصدقائنا، خادمكم السوداني، خادمكم والله. بعدكم الرياض بعد طيور كثير حلوات. زين شوفوا الطيور الاشعل الاحمر غني تقولون السوداني، ويلي عليك سوداني، ويلي ويلي عليك سوداني. صلي على محمد وال محمد. تعشى، صلي على محمد وال محمد. راد الابراج كبار هاي. تحياتي كل اخوتنا واصدقائنا، اسكندر الساعدي وحيدر السوداني، number 1 بغداد والعراق. تحياتي لكم.